un vendredi, mon père, gonflé d'orgueil, raconta à ma mère la conversation qu'il avait eue la veille avec mon maître rencontré dans la rue. هنايا الكاتب كيعاود كيقول بلي نهار الجمعة الأب ديالي بكل الفخر كان كيعاود لأمي الحوار اللي جرى ما بينو وما بين لو ميتر المعلم ديالو اللي هو الفقيه. Le frère avait assuré que si je continuais à travailler avec autant de cœur et d'enthousiasme, je deviendrais un jour un savant dont il pourrait être fier. الفقيه أكد لبابا بلي أنني أنا إلا بديت كنخدم بواحد الجدية والحماس غادي نولي واحد السافون، واحد العالم ويقدر يكون فخور بيا. Certes, ce n'était pas le but que je poursuivais. أكيد هذا هو ماشي هو الهدف ديالي أنني نولي سافون. لحقاش لو مو سافون ايفوكي بور موا ليماج دان اوم اوبيز. بالنسبه لي انا هاد كلمه عالم كتجيني بحال الصوره ديال شي راجل اللي هو اوبيز غليظ، فيغور تري لارج فرونجي دو بارب، عنده واحد الوجه كبير وعنده اللحيه ولابس لي فيتمون اللي هما واسعين وبويض وعنده واحد توربون بحال اللي كنقولوا رزه كبيره. جو نافي اوكين انفي دو ريسومبلي ا تيل. انا ما بغيتش نشبه لهذا الراجل بحال هكا. J'apprenais chaque jour ma leçon parce qu'il me semblait que mes parents m'en aimaient davantage et surtout que j'évitais ainsi la rencontre avec l'anciennante baguette de cognacier. كنت كنرجع الدروس ديالي لحقاش كيبان لي بلي الآباء ديالي كيبغيوني فاش كنراجع الدروس ديالي، وكذلك باش نتفادى اللقاء مع ديك لا باغيت، مع ديك العصا. هنا كيقصد العصا ديال الفقيه. Je m'étais tracé un vague programme. كنت داير لراسي واحد البروغرام، واحد البرنامج كبير. الصباح كنبقى نحفظ لي فيرسي، دوك الآيات اللي مكتوبين في اللوحة ديالي. لابريميدي كنعطي لراسي واحد ساعتين ديال الحلم، كنبقى نحلم مع راسي وكندير راسي راني كنراجع الدروس ديالي وكنعرض دوك الآيات. À cette récréation, je devais tout mon entrain. Mon esprit s'échappait des étroites limites de l'école et s'en allait explorer un autre univers. فهاد الساعتين اللي كنحلم بها كندير فيها واحد العالم ديالي بوحدي خاص اللي كنهرب منه من القيود ديال المدرسة. Là, il ne subissait aucune contrainte. Dans cet univers, je n'étais pas toujours un petit prince auquel obéissaient les êtres et les choses. Il m'arrive parfois de devenir l'homme. في ديك الساعتين اللي كنكون كنحلم بها كنحلم داك الإنسان اللي غادي نكون، داك الإنسان اللي غادي نكون في المستقبل. كنشوف راسي سامبل اي روبوست، كنشوف راسي واحد الإنسان اللي هو بسيط ولكني قوي. portant des vêtements de laine، لابس حوايج زوينين من الحرير، les yeux pleins d'un flamme وعينيا مالئين بالشرارة، عينيا فيهم النشاط، فيهم الحيوية، وقلبي عامر بالحنان. إذن هذا هو التكست ديالنا، وغادي نشوفو لي كيسيون ديال كومبريونسيون. السؤال الأول: Il y a 4 erreurs d'information dans cette présentation. Corrigez-les et puis recoupez le texte. أنا قالك باللي فهاد الإطار هذا، فهاد المعلومات كاينين 4 الأخطاء. شنو هما؟ نصحوهم. قالك La boîte à merveilles est un roman à thèse publié au 19e siècle. Le narrateur y raconte la solitude d'un enfant âgé de 7 ans vivant aux environs de Fès. هنا كاين 4 الأخطاء. شنو هما؟ الخطأ الأول هو لا بواط à merveille ماشي رومان à thèse، إنما هي رومان أوتوبيوغرافيك. الخطأ الثاني هو أنها نشرات ماشي في القرن التاسع عشر وإنما في القرن العشرين. الخطأ الثالث هو الحكاية ديال واحد الطفل اللي عمرو 6 سنين ماشي 6 سنين. والخطأ الرابع هو اللي كيعيش في فاس ماشي في النواحي د فاس. 2. Répondez aux questions suivantes pour situer cet extrait dans l'œuvre. هنا غادي نجاوبو على A ou B الاختيار. L'enfant a repris goût à l'école grâce. قالك سيدي محمد يعني الطفل ولات عنده رغبة للمدرسة بفضل واش changement de décor، تغيير ديال الديكور ديال المسيد، أولا المجيء ديال فقيه جديد، أولا شرا حوايج جداد. إذا هي الجملة هادي
الجواب هنايا هو الجواب الأولاني، لحقاش دار ديكور جديد لمسيد. Avant pourquoi avait-il peur d'aller à l'école؟ علاش قبل الكاتب كان كيخاف يمشي للمدرسة القرآنية ولا المسيد؟ لحقاش لو ميتر كان قاصح معاهم، كان كيضربهم. 3. Le narrateur apprenait ses leçons pour faire plaisir à son maître. الكاتب كيراجع الدروس ديالو باش يلبي الرغبة ديال المعلم ديالو. السؤال أ. D'après votre lecture de l'extrait, cette information est-elle vraie ou fausse؟ واش هاد المعلومة صحيحة أو لا خاطئة؟ يعني واش الكاتب كان كيقرا باش يلبي الرغبات ديال الميتر ديالو؟ هنايا الجواب هو فاس. هنا قالك شنا هي الجملة من النص اللي كتثبت داكشي، لحقاش قالنا أنا كنراجع الدروس ديالي لحقاش الآباء ديالي كيبغيوني فاش كنراجع الدروس ديالي، صافي. إذا هو كيدير هادشي على وجه الآباء ديالو حيت كيبغيوه. 6. Quel sentiment le père éprouvait-il en racontant à son épouse sa rencontre avec le maître du مسيد؟ شنو هو الإحساس اللي كنحس به الأب فاش تلاقى بالفقيه؟ هاد الجواب هذا كاين في الجملة الأولى فاش قال gonflé d'orgueil، يعني مليء بالفخر. B. La figure de style employée pour mettre en valeur le sentiment du père est-elle une hyperbole, une antithèse ou anaphore؟ قالك لا فيغور دو ستيل اللي تستعملات باش يقولنا بلي راه مليء بالفخر، واش هي هيبربول، واش هي اونتيتيز، واش هي انافور؟ في الجملة عندنا غونفلي دورغوي، يعني عامر منفوخ بالفخر. ما كنقولوش شي واحد منفوخ بالفخر، وانما هنا الكاتب بغى يقصد يعني بلي هو فخور بزاف بزاف بزاف. اذا هنايا عندي المبالغة، والمبالغة هي l'hyperbole. 5. Le frère avait assuré au père que si son fils continuait à travailler avec autant de cœur et d'enthousiasme, il deviendrait un jour savant. عندي هاد الجملة هادي، السؤال ديالها هو هذا. refaites cette phrase au discours direct. قالك حول هاد الجملة هادي اللي عطيناك ديرها في الديسكور ديريكت. إذا هي راها في الديسكور انديريكت، وغادي نبداو بهاد الجملة. Le frère avait assuré au père، جوج نقيطات مزدوجتين. إذا شكون اللي غادي يتغير هنا؟ سي غادي تبقى هي سي، سون فيس غادي تولي طون، حيت هنايا غادي يولي الفقيه كيتكلم مع الاب مباشرة كيقول له طون، اولا فوتر حتى هي صحيحة فوتر فيس. عندي هنايا كونتينيي في لامبارفي غادي ترجع كما كانت اللي هي في البريزون، البريزون هو اللي كيولي امبارفي. مزيان. ا travailler avec autant d'ardeur et d'enthousiasme غادي تبقى كما هي. il deviendra، شنو كانت عندي هنايا؟ il deviendrait في الكونديسيونيل بريزون ويرجع للفوتور سامبل، حيت الفوتور سامبل هو اللي كيولي كونديسيونيل بريزون، وغادي نسد في الاخير المزدوجتين ديالي، وبالتالي هذا هو الديسكور ديريكت. 6. Quelle image le mot savant évoquait-il pour le narrateur؟ شنو هي الصورة اللي خدا الكاتب على كلمة ديال عالم؟ إذا بالنسبة ليه عالم هي الصورة ديال شي شخص اللي هو اوبيز، غليظ بزاف، داير رزة، لابس حوايج فضفاضين كما قال. هاد ليماج واش هي صورة فالوريزونت كتعطي قيمة أو لا ديفالوريزونت؟ هي بطبيعة الحال باينة راها كتحيد القيمة، إذا ديفالوريزونت. 7. À quelle activité le petit enfant se plaisait-il l'après-midi؟ أين وقيته الكاتب كيعطي الراحة لراسو، وشنا هي داك النشاط اللي كيلقى فيه الراحة؟ إذا النشاط اللي كيلقى فيه الراحة هو لو غيف، كيبقى يحلم مع راسو. Relevez un trait physique et un trait moral de l'homme qu'il voulait devenir plus tard. الكاتب كيحلم يولي واحد الإنسان في المستقبل، كي داير هاد الإنسان من ناحية فيزيك وكي داير من ناحية مورال. فيزيك هو داك الإنسان غادي يكون سامبل إي روبوست كما كاينة في التكست. مورال عينيه غادي يكونوا مليئين بالشرارات وقلبه غادي يكون مليء بالحنان، هكا كيشوف راسو في المستقبل. 8.
À votre avis, le petit enfant avait-il raison de faire semblant d'apprendre ses leçons l'après-midi؟ كيف في نظرك واش الكاتب كان عنده الحق أنه كان كيدير راسو كيراجع؟ إذا هنايا كيطلب لك هنا لافي ديالك، الرأي ديالك، غادي تجاوب بوي الكاتب عنده الحق أو لا نو الكاتب ما عندوش الحق، ودير أرغيومونتي. هنا الحق ماشي بمعنى القانوني، بمعنى واش كتشوف بلي داكشي جائز إنسانيا أخلاقيا، واش داكشي جائز. ما جائز، الجواب اللي خصو يكون هنا هو نو. علاش؟ لحقاش الكاتب إلا كان كيغش يكون كيغش غير راسو، وشنو الفائدة أنك دير راسك كتراجع؟ فوالا. وبيان سور غادي تعطي دي زارغيومون، تعطي واحد الارغيومون ولا جوج في واحد الجملة. سعود، aimez-vous vous préparer aux examens seul ou en groupe؟ واش نتا كتفضل في الامتحان ديالك تخدمو بوحدك أو لا تخدمو مع مجموعة؟ إذا هنايا تا هنا غادي دير لنا الاختيار ديالك. كنفضل نخدم بوحدي، علاش؟ كنفضل نخدم في مجموعة، علاش؟ Production écrite 10 نقاط. Sujet. Il est évident que les parents doivent aider leurs enfants à prendre la bonne décision concernant leur avenir. من الواضح أن الآباء خاصهم يساعدوا الأطفال ديالهم باش ياخدوا القرارات ديالهم فيما يخص المستقبل ديالهم. Cependant, certains de ces parents vont parfois jusqu'à obliger leur fille ou leur fils à choisir une branche, une filière, une option. ولكن كاين شي آباء اللي كيبززوا كيفرضوا على الابنة ديالهم ولا الابن ديالهم باش يختاروا الشعبة اللي يديروا في المستقبل أو التوجه اللي يديروا في المستقبل في حياتهم. داك الاختيار يقدر يكون ما كيلومش الذوق ديالهم ولا داكشي اللي كيفضلوه أو حتى القدرات ديالهم. السؤال: que pensez-vous de ce comportement؟ نتا شنو نظرك في هذا التصرف ديال الآباء؟ إذا هنايا حتى هنا كيطلبوا لنا point de vue، يعني ندير الرأي ديالي وندافع عليه بلي زارغيومون وأمثلة. إلا كنتي كتشوف بلي هاد الآباء عندهم الحق، غتقول أيه من حقهم يختاروا توجه الشعبة. إلا كنتي كتشوف بلي هاد الآباء ما عندهمش الحق، غتقول بلي ما عندهمش الحق يختاروا لهم ديك الشعبة أو داك التوجه. بيان سور غادي تحتار من القواعد ديال لا برودكسيون إكريت. واحد الملاحظة، غالبا شي مرات كيتعطى لنا هاد الجدول هذا، شنو معنيتو؟ هو الباريم، يعني هو التنقيط ديال لا برودكسيون. قال لك الا احترمتي الموضوع عندك نقطة، احترمتي البنية درتي لانترودكسيون درتي ديفلوبمون كونكلوزيون نقطة. بيرتينونس دي زارغيومون، لي زارغيومون ديالك واش هما لي زارغيومون اللي هما فعلا مقنعين، واش كتحاول تستعمل لي ليان لوجيك ديك الادوات الرابط وداك الشيء. 3 هاد النقاط. اللغة ديالك واش هي صحيحة، واش كتبني الجملة مزيان، واش ما عندكش أخطاء إملائية، واش عندك كلمات زوينة. 4 هاد النقاط. والتقديم ديال النص من ناحية لا لينيا، من ناحية الفقرات، أدوات الترقيم، نقطة. إذا هادشي كامل داخل في التنقيط ديال لا برودكسيون إكريت.